الجزائر. الجزائر قالت لنا الملك ديالكم روحوا عندهم، وعندهم الحق. ودرك حنا في بلادنا، فين راك الحاج على الملك محمد السادس؟ فين راك؟ شوف ولادك، شوف. انا راني في عمري 65 عام. اش كنت هذه؟ انا كنت حاضيه الارض، انا ما جيتش هاجمه. 52 سنه، البلاد كيما عطاهاني مولاها، ويجيو يديروا المراقب اذا ما صابوها. هي 7 هكتارات وانا عسيت عليها. اللي جا نجري عليه، ماشي تكونها الف، تكونها الالوف في الالوف. وانا ما عنديش فين نكون، لا عندي لا دار لا دوار، وراني نطلب من السلطه. انا الا صارت عندي شي دار ولا صار عندي شي permis تاع القسمه. Casse-toi, à qui tu veux mentir comme ça؟ جيو كيديروا لنا التعويضات، ديروا لنا التعويضات. فين غادي نسكنوا؟ واش مخرجين حنا؟ فين غادي نمشيو للفراش؟ فين غادي نمشيو؟ اللي عندها ولادها واللي عندها، فين راه القانون؟ حنا كنحملوا الشعار ديال الملك محمد السادس والمغاربه.